السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهاردة بقى هنعمل كفتة. تعالي بقى كده اما نشوف الطريقة بتاعنا، حاجة بسيطة كده النهاردة. وهنعمل رز بسمتي شارية اهوت، لسه طبعا هنقعه. بحب كده اوضب الحاجة بدري زي ما انتم متعودين معايا علشان تاخد راحتها كده. الرز ده لسه هننقعه في المية ونسيبه حوالي ساعتين على ما نيجي نعمل. يلا بقى تعالي اما نشوف المكونات اللي معانا واللي هنحطها لها. ومش هتخلي الكفته معاكي تفك خالص، وهتبقى كويسه معاكي من غير ما تفك خالص منك. تعالي بقى كده بسم الله نبدا كده ونشوف البهارات بتاعتنا اللي هنحطها. هحط طبعا كده نص معلقه من السبع بهارات. هحط نص معلقه من السبع بهارات الاول، ومعلقه بقى من الحبهان المطحون، نص معلقه برضو كده صغيره، ما تكترش في بهاراتك. نص معلقه برضو كده من الحبهان بقى المطحون. ومعايا طبعا جوز الطيبه بشرها مع الفلفل وكده، حطيتها برضو معاه، وقرفه ولوري. الحاجات ديت اساسيه كده معاكي. برضو هحط كده هحط برضو نص معلقه اهيت بقى من بهارات الكفته كده. معايا نص معلقه برضو اهيت، ما تكترش في البهارات بتاعتك علشان الحاجه تطلع معاكي كويسه. الحاجه مش بكتر البهارات بتاعها. وكان معايا بقى كده حزمه من الخضره، حطيت كده نصها. وهقلب بقى ده كله كويس كده مع بعضه. هقلبه كده اهو. هحط برضو كل الحاجه بقى اللي مش هتخلي الكفته معاكي تفك، وزي ما انا معوداكي كده معايا على طول، كل ما بعملها وياكي. نص معلقه من البيكنج باودر اهي، ما تكتريش برضو كده، نص معلقه. والكيسه بتاعك ثواني كده، نص معلقه من البيكنج باودر احطها عليها، واقلب بقى الخليط ده كله كده كويس في بعضه. البيكنج باودر بتاعته عشان لو حبيت استعمله تاني بقفله كده كويس اهوت. اقفليه كده كويس. لو عندك مشبك حطيه عليه كده علشان ما يفكش معاكي، وما يبقى يعني ما يبقاش وحش لما تيجي تستعمليه تاني. فعينه بقى كده الخليط بقى ده كله اهوت. همسكه بقى كده ادعكه كده في بعضه كويس، دعكه حلوه بقى. انا طبعا الكفته ديت بشره معاها بشره البصل وحاطه هول. انا بقى ما حطيتش اكتر من البهارات اللي انا حطيتها معاكي دلوقتي، والبصلتين اللي انا بشراهم برضو. هديها بس كده تقليبه كويسه كده في بعضها، عشان اسيبها ترتاح في التلاجة نص ساعه لما اشوفها اوضب لها معايا، ونرجع نكمل فيها برضو تاني. حطها كده خلاص، خلصتها بقى. احطها في التلاجة ترتاح شويه. ومعايا برضو كميه البصل اللي انا مصفياه اهيت، هدخلها بقى كده التلاجة ترتاح حوالي نص ساعه. ومعايا بقى رز البسمتك اهوت، هفضيه بقى كده في الطبق اغسله عشان اسيبه كده منقوع برضو معايا شويه. لازم تنقعيه رز البسمتك دوت، لازم على الاقل خالص تنقعيه ساعتين اتنين. ما ينفعش اقل من كده، اقل حاجه خالص ليه تسيبيه كده منقوع ساعتين اتنين. يلا بقى اغسله واركنه وانقعه. خلاص بقى كده الرز غسلته وهسيبه بقى منقوع، واروح بقى اشوف هعمل ايه للكفته تاني. اخرط لها بقى كده طماطم وبصل وبطاطس، افرشها كده في الارضيه بتاعتها واحطها عليها. كده خلاص بقى حطيت الطماطم. اخرط برضو كده البصل معاها. ثواني كده. لا اله الا الله، كل سنه وحضراتكم طيبين وبخير يا رب. عملتوا بقى الكحك والبسكوت ولا لسه؟ اكتبوا لي بقى في التعليقات، عملتوا كحك ولا لسه، ولا مش هتعملوا، ولا ايه يعني الدنيا كده معاكم؟ عرفوني برضو. خلاص بقى كده خرط البطاطس برضو كله ويايا. قطعها كده شرايح كده رفيعه، عشان طبعا احنا عارفين ان الكفته والحاجات دي ما بتاخدش وقت خالص معاكي في السلق. هنا بقى هحط بس كده شويه ملح وشويه فلفل اسمر كده عليهم حبهان ولوري بقى من اللي احنا طحنينه سوا كده وموضبينه، اللي هما السبع بهارات. شويه فلفل اهمت بس كده، يعني حاولي كده ما تكتريش يعني. خلاص همسك بقى البصل بقى بالطماطم دوت بقى كده ادعكه كده ببعضه، اتبله كده مع بعضه تتبيله كويسه كده.
واتبله كده كويس. معانا بقى البت ميرا الحلوه ديت بقى جايه تساعدني كده النهارده، علشان زي ما انا قلت لكم بقى ايدي وجعاني شويه. كان معايا برضو كده معلقه من الثوم المهروس اهوت بفلفل وكده، احطها عليها. دي بقى تخلي ريحتها كده معاكي في حته تانية خالص. كده بقى خلاص خلصتها، صبعتها كده بقى وخلصتها، وهدخلها بقى التلاجة شوية لحد ايه ما ترتاح برضو كده، نص ساعة كمان، واسيبها بقى تاخد راحتها. عشان ايه؟ طبعا احنا عارفين ان لسه بدري على الفطار، بس انا بحب اجهز الحاجة بدري. هنا بقى كانت اختي بقى جت ربنا يخليها بقى بتيجي كده تبص عليا، عشان زي ما انا قايله لكم ايدي تعبانه وكده، فبتدهن لي بقى ايه وش الكفته. حطيت كده شويه صلصه عليهم شويه زيت، او ممكن لو عندك كاتشب حطي، وادهنها بقى وادخلها التلاجة ترتاح. طبعا رشيت عليها كده رشه زيت برضك، عشان هي مفيش فيها ماده دهنيه يعني كتير ولا حاجه، فانا حبيت احط لها شويه زيت. خلاص بقى كده خلاص خلصتها، ادخلها بقى التلاجة ونشوف بقى هنعمل ايه تاني. خلاص بقى كده خلصت، اوديها التلاجة واوضب بقى ايه، اعمل برضو طبق سلطه كده حلو معايا برضو. معايا برضو كده ايه بدنجان هشوي دلوقتي، ومعايا فلفل وكده، ويلا نشوف هنعمل ايه سوا. هنا بقى كده خلاص كنت هعمل بقى رز البسمتك بقى، بعد ما دخلت طبعا الكفته بتاعتي بقى في الفرن. نزلت هنا بمعلقتين زيت كده وقطعه زبده. تعالي بقى اما اقول لك انا كنت هعمل ايه النهارده. معايا كده دي قطع فراخ كنت متبلاها، علشان ايه؟ اعملها بقى ستريبس او اعملها بانيه زي ما تحبي طبعا. انا خدت كده ايه قطعتين كده منهم، زي ما وريتي كده، حطيتهم في الزيت اهم، اخليهم بس كده ايه ياخدوا صدمه على الناحيتين. خلاص كده الفراخ بتاعتي سبتها ايه خدت هي لون على الناحيتين، حمرتها هي تعدي خالص. هنزل بقى كده معايا ايه جزرايه بقى كده وبصلايه بشرهم. انا بحب لما اعمل الرز البسمتي بحب ابشر له البصل، بيديه يعني طعم افضل ونتيجه احسن. بس كده هسيبها برضو كده ايه ياخد لون برضو كده بسيط كده، بس تشويحه بس كده على الماشي. ما حطيتش بقى دلوقتي اكتر من البصلايه والجزريه المبشوره. ثواني. هنزل بقى معايا لومي اللي هو الليمون المجفف، ومعايا كده عودين قرفه وحبيتين حبهان. هسيبهم برضو كده ايه، بحب انا اشوح البهارات بتاعتي برضو كده في الاول مع البصلايه والجزريه كده. طبعا قطع الفراخ اللي كانت موجوده معايا دي كانت متبله طبعا ومجهزاها كده مبهراها. هنزل بس كده بمعلقه صغيره برضو كده ايه من السبع بهارات، معلقه بسيطه خالص كده، بس عشان ايه طبعا حاجتي كانت فيها بهاراتها وكده، ما تبقاش يعني ما بحبش اكتر البهارات يعني في الاكل بتاعي وكده. خلاص كل حاجه كده خدت بقى معايا تشويحه. هنزل بقى بالرز بتاعي كده على طول. خلاص كده بقى قلبته وظبطته اهوت. نزلت بقى عليه بالميه. طبعا احنا عارفين ان كوبايه الرز البسمتي بتاخد قصادها كوبايتين 2 ميه، بنفس الكوبايه اللي انت بتعايري بيها، يعني بنفس المعيار اللي انت بتعايري بيه تحطي بيه الميه بتعايري بيه الرز. الكوبايه الواحده بتاخد كوبايتين 2، بس انا بصراحه ما عايرتش، انا حطيت كده بالبركه. اغطي بقى كده عليه. ومش شرط يعني لو مفيش قطع فراخ او قطع لحمه، مش شرط يعني تعمليه عادي خالص من غير اي حاجه، بس انا حبيت ايه اجربه كده المره دي. يلا هنا بقى كنت نزلت بمعلقتين دقيق ومعاهم معلقتين نشا، معلقتين دقيق ومعلقتين نشا ماشي. وهنزل برضو كده بشويه بقى من السبع بهارات وشويه فلفل اسمر، هملحهم برضو كده ايه واظبطهم، واحط لهم كده شويه ملح. خلاص بشويه ميه بقى، او لو عندك لبن عادي ممكن بتحطي اي موجود يعني عندك بتحطيه، واديهم كده تقليبه كويسه كده مع بعضهم. ونقطه خل بقى طبعا ايه لزوم المزازه بقى كده ولزوم التظبيط بقى وكده، نديهم برضو تقليبه. خلاص كده بقى خلصتهم تقليب. بنزل بقى بقطع الفراخ بتاعتي فيها كده،
اللي بقى على الناحيتين. والافضل يعني لو انت وضبت لها الخلطه دي وسبتها فيها كده حوالي ساعه. هنا خلاص نزلت بقى بقطع الفراخ. بس بقى كده واسيبها بقى لحد ما تحمر بقى ويايا وخلاص كده. دي بقى اللي بتبقى الفراخ الستريبس بقى بتتعمل كده. يعني الشرايح بتاعها بتبقى طويله شويه كمان عن كده، ما بتعرضهاش. هنا بقى كنت عايزه اقول لك ان الرز خلاص استوى اهوت. يلا بس كده هسيبه يتردد شويه. والفراخ بتاعي خلاص احمرت برضو. هنا بقى خلاص الكفته بتاعي كانت استوت، طلعتها من الفرن لسه بتغلي اهي. كده بقى كنت موضبه كده حته سلوفانه اهيت معايا، وحته الفحميه بقى كده هحطها هنا اهو. خلاص ننزل بقى عليها كده بشويه زيت. بس بقى كده بقى اغطي عليها واسيبها عشان تاخد ريحه الفحم معايا، وادخلها الفرن بقى تاني. هنا خلاص بقى كان المغرب حالا يأذن بقى، هغرف بقى وكده. ده رز بقى بالقطع الفراخ بقى اللي فيه. يعني لو محدش عندك بيحب الحاجات المقليات وكده وفي الزيوت، ممكن تعملي بالطريقه دي بتبقى حلوه برضه. انا عملت عشان اللي ما بيحبش الحاجات الكفته يعني وكده، وما بحبش برضه اكتر لها البهارات بتاعها. هنا بقى كده خلاص كنا خلصنا بقى وغرفنا. ودي بقى الكفته بتاعتنا بعد ما طلعناها. خلاص بقى كده اهي الكفته بتاعتنا بعد ما طلعت بقى، والرز اهوت معانا بالقطع الفراخ اللي كانت فيه اهي. وده بقى الستريبس اللي عملناه برضو سوا. وده بقى كان فطارنا النهارده، وكل سنه وانتم طيبين. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تحطوا لايك والاشتراك في القناه.